بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. وهذا المنظر بالجزعة في برنيه في يوم 20/5/1433 هجرة، مع تحيات الفقير إلى الله دحيم الحماد. الحمد لله حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. ومع هذا المنظر الجميل نتلو بعض الآيات من سورة الواقعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. وكما أسلفت هذا المنظر الجميل من فضل الله ومن رحمته بالجزعة برنيه في يوم 20/5/1433 هجرة. ونشكر الله عز وجل على نعم الكثيرة، كما أشكر الله ثم ابني عبد الرحمن فهاد. والختام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.